السلام عليكم اخواتي في قناة كورة، هي نعرفوها هي كورة، اما هي قناة كورة. نحكو شوية عن الانتدابات، انتدابات النادي الافريقي. 5 انتدابات. نادي الغندري صور في الفيديو في الليل، شفتوني نادي الغندري، علي العمري، نادي الغندري وعلي العمري وصابو وزوز ملاعبين جزائرية، وممكن تعاقد مع الهاري العزوني. نبدو زوز ملاعبين جزائريين مريتهمش، هذا يدل اني نقول زوز ملاعبين جزائريين منعرفش اسميهم، مزال منعرفش اسميهم. بن حسيني اللي فاهم جوار اسمه بن حسيني. نمشيو لنادي الغندري. نادي الغندري تو انت تحب ال club ولا انت تحب ال club ولا تحب الترجي ولا تحب اي جمعية في تونس، تعرف نادي الغندري مليح مليح. نادي الغندري مع النادي الافريقي من وقت النادي الافريقي كانت فيها هو هز على كتافه، اما تو من قصة كي مستوي. اما نادي الغندري يحط في قلبه راهو يعاون النادي الافريقي، والله راهو يعاون النادي الافريقي. صابو لاعب النادي البنزرتي ملاعبي مش خايب ومش باهي، شفتو في النادي البنزرتي ملاعبي مش نقولك باهي، خاطر اني نحب النادي الافريقي، نحب النادي الافريقي باش نقولك راهو ملاعبي باهي وملاعبي ممتاز، ملاعبي متوسط. يضيف للنادي الافريقي في وسط الميدان، يضيف للنادي الافريقي في وسط الميدان. صفقة ناجحة ولا صفقة متوسطة ولا صفقة ضعيفة، صفقة متوسطة. نمشو للقناص علي العمري، الملاعب جاي من نادي الاتحاد الليبي، هاز معاه البطولة في ليبيا، لاعب ممتاز ممتاز جدا بالطراز الرفيع. تقول هذا الملاعب هذا يضيف للنادي الافريقي، نقول لك يضيف للنادي الافريقي، لاعب ممتاز جدا. شيخنا علي العمري هو وصابر خليفة والشماخي والغندري. النادي الافريقي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ما نقولكش البطولة، المرتبة الثالثة، المرتبة الثانية نلعبو Champions League ان شاء الله. التشكيلة المتوقعة للنادي الافريقي نتصورها تبدا بها ال saison كين ما تفوضتش مع سمعت النادي الافريقي تتفاوض مع حارس الاتحاد المنستيري بشير بن سعيد، تفاوضوا مع حسب الاخبار تفاوضوا مع جول، هو في باله بروحه جول، واحد اسمه معاذ حسن وهو مطرد من جمعيته وما عندوش بلاصه في المنتخب، وفي المنتخب بياخد بالك بشير بن سعيد كي يجي للنادي الافريقي راهي بلاصتو مضمونه كاول حارس. لكن نعطيك تشكيلة النادي الافريقي ليش بشير بن سعيد: سيف الدين الشرفي في حراسة المرمى، حمزة العقربي، بالحسيني اللاعب الجزائري، زوز قلوب دفاع بلال عيفة واسكندر العبيدي تو في مخك، نادر الغندري، الصبو وشهاب العبيدي، الثليثي النيري رأس الحرب، الصابر خليفة، ياسين الشميخي وعلي العمري. النادي الافريقي ان شاء الله ان شاء الله يا ربي بعد ما خرجنا من عقوبة منع الانتدابات، والنادي الافريقي ديما برجالها توقف على ساقها ان شاء الله يا ربي يا ربي. النادي الافريقي المرتبة الثالثة مضمونة، عام الجاي المرتبة الثانية نلعبو Champions League، حتى المرتبة الرابعة راضيين بها، بالرغم ان نحن جمهور قوي وجمهور كبير. المرتبة الثالثة ما تعجبنيش، لكن عملي بالرغم من حتى شيء خذينا مرتبة ثامنة، كملنا saison هذا الكل وفي جرة مدرب واحد وفي جرة هيئة رئيسية جمعية ممتازة وهيئة مديرة باهية، وكله في جرة مصر لو حيشي العمل خدمة ممتازة جدا. وفي آخر الفيديو نحب أقول لكم النادي الافريقي ديما في العلالي، وإن شاء الله هذا أول فيديو في القناة بتاعي الكورة، وإن شاء الله كان بدينا ننجحو ونهبطو فيديوهات برشا على النادي الافريقي. الترجي الرياضي التونسي نادي ممتاز جدا، الترجي الرياضي التونسي غول افريقيا ومن شيخ الأندية التونسية وأقوى نادي في تونس حاليا، نادي الصفاقسي، النجم الساحلي، وكل. على البطولة التونسية إن شاء الله يا رب. نقول لكم في آخر الفيديو تشاو.